أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم سألوني فحيروني. بينورنا وباركنا قدس أبونا القمص عبد المسيح بسيط. أهلا بيك يا أبويا. أهلا بيك. اسمح لنا بقى النهاردة يا أبونا نتكلم معاك ونتناقش معاك في أسئلة كتيرة جدا. تحت أمرك، تحت أمر المشاهدين طبعا. طالما الله موجود ليه مش بنشوفه؟ لسبب بسيط جدا، لأن الرب يسوع المسيح قال الله روح، فلما الإنسان بيموت روحه بتخرج. أنت بتشوف روح المنتقل؟ لا. فالله روح. احنا شفنا المسيح والبشرية آسف المسيحية اللي احنا شفنا الله والبشرية شافت الله في المسيح لما خد صورة إنسان. عشان كده الرب يسوع المسيح على فكرة بيظهر لناس كتير جدا، وأنا ككاهن طبعا بتعامل مع ناس بصرف النظر عن كونهم مسيحيين في الأصل أو عابرين. لا، عدد كبير بسمع منه إن الرب يسوع المسيح ظهر لهم، كلمهم، علمهم، وجههم. يعني هقول لك على قصة ظريفة. قريت كتاب لمبشرة ماتت في لندن فترة قريب، معرفش سنة 2 3 5 10 في الفترة اللي فاتت دي، مش عارف. دي السيدة دي أصلا من أسرة علي بوتو. كان في رئيس للهند اسمه ذو الفقار علي بوتو، جت حكمت بعد كده بنظير علي بوتو. كويس. فكان في واحد جنرال من نفس العيلة، فخلف بنت ولدت عندها شلل رباعي. ولدت بنت عندها شلل رباعي، فما بقوش يوروها للناس. البيت في جنينة كبيرة وفي عامل لها أوضة مفتوحة على الجنينة وخادمة ترعاها. شلل رباعي أنا أطراف الإيدين والرجلين. فضلت طول العمر تقرا في الكتب الدينية على أمل إنها تزور مكان مقدس ما. لما تكبر مجرد ما رجليها هتحط المكان المقدس هتخف وترجع. اللي حصل إن لما وصلت السن ده فشلت، فرجعت لقيت في نفس الكتاب اللي بتقراه إن المسيح بيشفي المرضى، بيطهر البرص، فتح عن العميان، وبيقيم الموت. فحطت أملها في المسيح. فلما حطت أملها في المسيح، الكتاب ده موثق ممكن يقراه الناس على النت، اسمه عندما عرفوا أن الله أبي، أو عرفت أن الله أبي. المهم يعني، ففجأة الخادمة كانت بنت قاعدة لوحدها، فجأة وهي عندها حطت كل أملها في المسيح عيسى ابن مريم. فجأة في أحد الأيام لقت نور ظهر بيلف في الأوضة. فجأة ظهر لها المسيح، قال لها قومي. فقامت ومشيت على رجليها وباركها واختفى. طبعا العملية هنا يعني عشرات المعجزات مركبة في بعضها. واحدة طول عمرها ما مشيتش على رجليها وإيديها ما حركتهاش، كنا هتقف وتمشي. ده كانت عاوزة علاج طبيعي 3-4 سنين عشان تقدر تمشي تخطي. لا، ده قامت وقعدت ترقص من الفرح. دخلت الخادمة بتاعتها لقيتها كده سقطت مغشى عليها، لأن مش متخيلة. لما فاقت، المهم ليها قصة طويلة مش هاخد فيها. ما يعنيني هنا إن هنا الرب يسوع المسيح ظهر لها. ناس كتيرة جات لي شخصيا من غير المسيحيين وحكوا لي ازاي المسيح ظهرهم وازاي المسيح وجههم، واكيد راحوا الاباء التانيين وراحوا الناس تانيين وقري يعني، وشفت كتير من الشخصيات دي. وفي مسيحيين الرب يسوع المسيح ظهر لهم زي ما بيظهر بعض القديسين لبعض الناس. كويس. واحنا شفنا حاجات كتيرة، شفنا ظهور العذراء وشفنا حاجات كتيرة بتحصل في الكنايس، وفي حاجات عندنا كتير، لكن مش في حل نتكلم في اي شيء منها بالمرة ولا حتى بعد الوفاة. باختصار، الله غير مرئي. فلما خد صورة إنسان ظهر في الجسد، ولما ظهر في الجسد وقام من الموت صعد، فتحول جسده لروحاني سمائي نوراني ممجد زي ما بيقول القديس بولس الرسول. فبيظهر بهذه الصورة لناس كتيرة جدا، لكن في الأصل الله روح، وبما إنه روح فالروح غير مرئي. تمام. طب لو احنا طلبنا طلبة من ربنا ليه ما بيستجيبش في نفس اللحظة؟ هو الله مش أنا قاعد في مطعم أقول له هات لي سكالوب بانيه مثلا، ولا أقول له هات لي حتى ملوخية هيروح يجيبها لي. لا، أولا الله عارف
احتياجاتنا بالظبط اكتر مننا. لان انا ممكن اطلب شيء، مثلا اديك نموذج، ممكن واحده تتمنى شخص، تحب شخص تتمنى انها تتجوزه وتصلي ليل ونهار، ممكن تتجوزه مره عيشتها ويتطلقوا. ممكن الله يبقى شايف انه مش مناسبين لبعض وانه هيتعبها. بس في ناس بتبقى اشد الحاجه ان هي طلبتها تتحقق دلوقتي. ده من وجهه نظره. ما هي المشكله ان احنا دلوقتي وجهه نظرنا كبشر عاوزين كل حاجه نطلبها نلاقيها، بس ممكن اللي هيبقى خير بالنسبه لي دلوقتي هيضرني بعدين. هقول لك قصه تاني، قصه رمزيه بتتقال عن بطرس الرسول، ابوكريفيه خرافيه. بتقول ان القديس بطرس كان بيبشر في بلد، وبكرر قصه خرافيه مكتوبه في كتب الابوكريفه خياليه ملهاش اصل. تقول القديس بطرس الرسول خلف بنت فمرضت وماتت، فالناس قالوا له يا عم بطرس انت عملتش في المرضى وتقيم الموتى وتيجي عند بنتك تسيبها تموت؟ فصلى ربنا، حس انه لو البنت دي قامت هتعمل مشكلتين، مشكله نفسها فهتروح جهنم، ومشكله لو القديس بطرس كان قديس هتجيب له مشاكل او تجيب له العار. مع الالحاح الناس والحاح بطرس البنت قامت. لما كبرت انحرفت، اشتغلت في بيت دعاره، فجابت وماتت، فجابت مشكله لنفسها وجابت مشكله للقديس بطرس. طبعا القصه دي خرافيه، بس انا قصدت احكيها ليه؟ ان مش كل اللي احنا شايفينه صح النهارده يبقى حلو بعدين. عشان كده لما المر اللي تختاره لنا يا رب احسن من الحلو اللي نختاره لانفسنا، لان ممكن المر دلوقتي تتحول لحلو بعدين، لكن الحلو اللي احنا شايفينه دلوقتي ممكن تتحول لمر بعدين. عشان كده ربنا بيستجيب بمحبته لينا في الوقت المناسب لينا. منى، طب لو المؤمنين اتفاجئوا في المجيء التاني ان مفيش حساب ومفيش عقاب، هيكون رد فعلهم ايه؟ يبقى معنى كده الانجيل مش صحيح؟ كان بيكذب؟ لا، بس على ببساطه الرب يسوع المسيح اتكلم عن ثواب وعقاب. يوم ان نقف جميعا امام كرسي المسيح ليجازي كل واحد بحسب اعماله، فهيجازي كل واحد بحسب اعماله بعدل. وبما انه هيجازي كل واحد بحسب اعماله بعدل، ليه الخوف؟ مش هيلغي ده، لا، بس بطبيعه الحال مش بالصوره البشعه اللي بتصورها الناس. بمعنى يعني مثلا الناس بتصور جهنم مثلا، صور جهنم على اساس كمكان بتخيله انا في شيء من التصوير اللي بيصوروا بعض الوعاظ. وعند غير المسيحيين ان عارفه في مصانع الحديد بيحطوا مادة الحديد مع فحم الكوك، يعني كان زمان ما اعرفش دلوقتي بيعملوا ايه، فبيولعوهم لحد ما توصل درجة الحرارة 1000. فبيصوروا انه جهنم كده عامله زي البرميل الضخم او الصهريج الضخم اللي بينصهر فيه الحديد، ودي ناس بتعذب وناس بتعمل، ونار جهنم. لدرجه قالوا ان العلماء الروس هم بيفحروا في الارض وصلوا 13 كيلو تحت الارض، فسمعوا شافوا في التحت عباره عن معادن منصهره، وسمعوا انين وصراخ الناس اللي بتعذبوا في جهنم. هل الله ممكن يعمل كده؟ لا. الرابع المستحيل. إذا كان الأم لو ابنها قتلها بتسامحه، المسيح غفر لصالبه وهو الإله. في عذاب، في عقاب، بس مش بالصورة البشعة اللي بتصورها الناس. يعني بعض الناس يقول لك كل ما يتحرق جلد من على جلده، أو أحد الكتب جلد من على جلده ربنا غيره تاني. ده سادي كده. السادية عارفين يعني السادية؟ السادية يعني بيتلذذ بإيذاء وتعذيب الآخرين، فهل الله سادي؟ عشان كده بعض الملحدين لما من نتيجة انغماس بعض الوعاظ، يعني مثلا بعض الوعاظ معلش سامحوني الإخوة البروتستانت وتعادى منهم بعض الإخوة الأرثوذكس، توب الآن، سلم نفسك الآن وإلا ستذهب إلى نار لا تطفأ ودود لا ينام. لما تقول له يا عم توب دلوقتي عشان ما تزعلش منك المسيح، توب عشان المسيح يحبك، توب عشان أبديتك. ده في على فكرة حديث صوفي منسوب لربع العدوية، ربما تكون قالته فعلا، بتقول يا الله إن كنت أحبك خوفا من نارك فادخلني إياها، وإن كنت أحبك طمعا في جنتك فحرمني منها. yeah. قمة الصوفية، الناس الصوفيين ناس محترمين يعني.
لأنهم خليط من الفكر الإسلامي والفكر المسيحي، وخصوصا الفكر الرهباني وبعض الفكر الغنوصي. فهم خليط. فالمسألة بمنتهى البساطة في عقاب، لكن يتناسب زي ما شفنا في قصة الغني والعازر. في قصة الغني والعازر يا أبا إبراهيم أرسل العازر ليبرد لبل أصبعه ماء ليبرد لسانه معذب في العيد. اشمعنى لسانه المعذب؟ لسانه بس وبقيت جسمه مش معذب. فالمسألة هنا إيه؟ معنوية. هو بيتعذب نتيجة حربانه لأنه موجود في مكان منعزل. القديسين في أحضان أبائنا إبراهيم كويس بيتنعموا في الفردوس. لما رب يسوع المسيح على نصر من يوم تكون معي في الفردوس. الفردوس وصف القديس بولس بما ما لم تره عين وما لم تسمع بأذن وما لم يخطر على القلب بشر. تانيين خارج الفردوس، منعزلين، محرومين من متعة أو من متعة الوجود في الفردوس، ومحرومين من الوجود في هذا الفرح. لكن نظرا لأن الله موجود في كل مكان والله محبة، فموجود في كل مكان بحبه. لأن مش ممكن يكون مع القديسين بحبه ومع الأشرار بكره، لا، هو الله محبة فهو محب مع الكل، بالتالي هيجازي كل واحد بما يتناسب مع عمله. أبسط مثال لما نيجي القاضي مدني بيعاقب كل واحد حسب جريمته. واحد بياخد شهر، 3 شهور، 6 شهور، سنة، سنة ونص، 3 سنين، 5 سنين، 8 سنين، 15 سنة، مؤبد، إعدام حسب الجريمة. فهل القانون المدني اللي عامله البشر أرحم من الله؟ لا طبعا. طبعا. عشان كده الكتاب بيقول إيه؟ ليجازي كل واحد بحسب عمله. طب ليه يا ابونا انا مثلا لو اخطأت خطية عملتها في دقايق، ليه اتحاكم عليها طول خلاص بعد الموت على طول ادخل جهنم طول الوقت؟ جهنم تبقى بعد المجيء التاني، لكن دلوقتي هيبقى في مقر الانتظار، وجهنم ده موضوع تاني. ماشي. طب احنا كلنا مؤمنين ان ربنا عادل، ليه بيسمح بالظلم والشر والاوبئة والامراض دي؟ هو بيسمح بده لسبب بسيط جدا، لان ده نتيجة لفعل الانسان. يعني اديكي مثال، مثلا وباء كورونا، امريكا بتتهم الصين بان الصين هي اللي عملته. بتقول ان العلماء في المعمل وهم بيعملوا عملية تهجين، يبدو العملية خرجت من ايدهم، تهجنوا فيروسين او اكتر من بعض، خرج نتيجتها فيروس كورونا. ده فعل بشر ولا فعل الله؟ بشري. فعل بشر. اذا هنا المسألة بمنتهى البساطة ان الامور كلها من الله. ليه ربنا بيسمح بده؟ ما هو برضه بسبب الانسان. الانسان هو اللي عمل ده في نفسه. الأعاصير مثلا دي بحسب الطبيعة بتاعت الأرض. فلما بتيجي أعاصير المفروض المناطق دي معروف إن فيها أعاصير. ليه الدول مثلا ما تسكنش في الحتت دي ناس؟ أو ممكن تعمل حاجات، ترفع حاجات، تبني سدود، تعمل حاجة حتى مهما كانت مكلفة من على الأعاصير. ليه أنا جنب مني بركان أنا عارف إنه ممكن بيفور في بعض المرات كده ويطلع لافا حمم وحاجات كتيرة زي كده ممكن تهلك قرى. طب ليه نروح اسكن في قريه زي دي؟ ابن قريه قريب منه. في كل الاحوال البشر هم اللي بيأذوا انفسهم مش الله. متاكدين وواثقين ان الله موجود. هو بس انا عايز اضيف حاجه هنا. تمام. احيانا البعض يبالغ، يقول لك مثلا كل الناس ماتت بس الجامع ما جرالوش حاجه او الكنيسه ما جرالهاش حاجه. يعني الله عنده المبنى اهم من البني ادم؟ سمح بموت البني ادم وحافظ المبنى؟ اكيد لا. طب ما البني ادم طول ما عايش هتتهد الكنيسه، هيتهد الجامع، هيبني غيرهم. صح. لكن الانسان مش هيجري. فللاسف الناس عندها حاجات كتيره بتنسبها لله. طب احنا متاكدين من وجود الله وعارفين ان هو شايفنا وحاسس بينا، طب ليه بيسكت على الشر؟ يعني لما يجي انسان طيب وكويس وحصل له شر، ليه يسمح له بكده ويسكت؟ يعني يسكت ما يردش بداله. هو الله او يديله اسلحه يرد بيها مثلا. الله خلق الانسان حر. بالتالي في شخص بيفعل الشر بيأذي بيه واحد مش شرير. كويس. تمام. فالله لما بيجي يطلب من الله ممكن يحميه بطريقه او باخرى.
بس ما يستعجلش. لكن الله ممكن يقف جنبه، او ممكن يكون سبب في ده، ممكن يكون سبب في ده لخير تاني. هقول لك حاجه ظريفه قوي. امبارح وانا قاعد بالليل كده تعبت من القعده على الكمبيوتر، فقعدت اتفرج على مسلسل شغال. جماعه يعني ابوهم كتب الميراث لاخ واحد، ولا لما اخواتك يبقى قسم الدنيا. هم ما فهموش دي، فقرروا يقتلوه هو وعياله عشان ياخدوا الميراث. واحد منهم متجوز من ورا مراته، محدش يعرف، عارف، اخد احد الاخوه عارف، وواحد تاني معرفش عمل ايه. فالاثنين ارتكبوا خطأين ضد الاخ الكبير الشرير اللي بيخطط للشر. فجأة اكتشفوا ان الخطأين دول هم السبب انه يديهم الفرصة انه يؤذوا اخوهم اللي نجي من الموت عشان يحطوه في السجن. يعني شوفي، فوجئوا يعني الاخ كان متضايق خايف مراته التانية تعرف كويس، والخطأ التاني الاخ اللي عرفهم بيت مراته كويس، وبعدين واحد تاني راح يضرب الاخ ده فضربه وخد منه مسدس فتعور، فاستغل ده ضده، فاعتبروا التعويره اللي عملها لده ومعرفه المكان، فراحوا لفقوا التهمه واستفادوا ان هو راح للست دي وهددها وخد منها الفلوس، ولما ده جاي يحوش ضرب المسدس، فاستفادوا بالخطأين اللي كان زعلان منهم الراجل الشرير ده. ازاي تعملوا كده، او ازاي ده ازاي يضربك يكسر دماغك، وده ازاي تعرفوا البيت. قعدوا بقى فرحانين ان الخطأين دول ايه، استغلوهم هم للشر. على العكس تماما، الخير الله بيديله منافذ ثانيه. اكيد ممكن ما يبقاش سريع، وممكن من الانسان يلح ويسيبه ياخد بركه الالم ده او بركه الالم، لكن فيما بعد ممكن ده يكون سبب مجد ليه. احنا متاكدين كمان ان اوقات ربنا فعلا بتستحق الانتظار، يعني مفاجآت. لازم ننتظر ربنا، نصلي وننتظر ربنا ونعتبر اللي بيحصل ده طالما ربنا اتاخر علينا يبقى ربنا شايف ان ده فيما بعد هيبقى خير لنا. ده من حنيته علينا انه سمح لنا بكده. بالظبط. وهنا عايزين نعرف رأي قدسك في مقولة كده بتقول أو أفكار إن الغيبات مجرد أوهام ملهاش حقيقة. غيبيات. ملهاش حقيقة. أصل الغيبات اللي داخل الغيبة، الغيبيات يعني ما وراء الطبيعة، الأرواح والحاجات دي. في ناس بتقول كده لسبب بسيط جدا، لأن دول عادة حاجة من اتنين، يا إما حطوا هدفهم إن مفيش إله، زي نسبة عالية من اللي بيؤمنوا بنظرية داروين، مشكلتهم قضيتهم وجود إله، فهو مش عاوز حاجة تذكر إله. لكن في علماء تانيين فيزياء وكيمياء وفلك واحد، أديلك نموذجين. في واحد اسمه أنتوني فلو، كان أستاذ عالم كبير في الكيمياء، كتب كتاب There is no God، لا يوجد إله، ومترجم من اللغة العربية وقريناه. بعد 50 سنة من إلحاده العلم نفسه أثبت له وجود الله وأثبت له الغيبيات، فراح كاتب كتاب جديد There is no God، وجاي على كلمة له حط إكس، يبقى There is a God، There is God، يوجد إله كويس. وبعد كده دافع عن الكتاب المقدس باستماتة. لو قريت الكتاب There is God اللي هو عامل فيه نو، هتلاقي يعني دافع عن الكتاب المقدس بشراسة كويس. واحد تاني أستاذ كيمياء خد جايزة نوبل على فعله. أول ما وقف لازم يقول كلمة، فبدأ السماء تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه. وقال الكتاب المقدس والله هو اللي ساعدني إن أنا أحصل على جايزة نوبل. بمناسبة كلام قدسك يا ابونا، قدسك فتحت لنا باب إن إحنا عايزين نعرف رأي قدسك في اللي وراء الطبيعة، السحر والأعمال والشياطين والحاجات دي، رأيك فيها إيه؟ الشيطان طبعا محدش يقدر ينكر وجوده، لكن كلمة عفاريت وجن لا نؤمن بها في المسيح. مفيش حاجة اسمها عفاريت، مفيش حاجة اسمها جن كويس. كلمة جن أصلا جاية من الجنون، حقيقة لغويا جاية من جنون. زي وادي عبقر، وادي المجانين، فسموهم العباقرة. فالعبقري في الفكر ادوا لقب عبقري، جينيوس، فلأن أصلا من وادي عبقر كان في شبه الجزيرة العربية. فالمسألة هنا ببساطة، فالشياطين الشيطان موجود، لكن عفاريت وجن لا تؤمن بهم المسيحية. طب والناس اللي بيقوموا بالأسحار والحاجات؟
الحقيقة الناس اللي بهم والأسحار مش كل من يدعي إنه بيعمل سحر ساحر. 99.9% منهم دجالين، لكن بعضهم بيتعمل عقد أو تحالف مع الشيطان. تمام. أنا قريت كتاب بيقول الآن إن لما يجي شخص يتحالف مع الشيطان يجيب الإنجيل وصليب، ويجيب خرقة امرأة حائض على دم الحيض يعني، ويحطها في دورة المية 40 يوم، ويلف بها الإنجيل والصليب ويحطهم في دورة مية قذرة جدا ويحط عليهم رجليه أيا كانت ديانته، وهنا بيعمل عقد مع الشيطان. مدى صحة الكلام ايه؟ ده كتاب انا قريته، لان اي حاجة بشوفها لازم ادرسها في الاصل. فبيبقى اشخاص وصلوا مرحلة تعاقد مع الشيطان وعارف انه مش في يوم من الايام هيقدر يرجع ولا هيروح السماء. ما يقدرش يرجع؟ لا، الشيطان مش هيسيبه، ويتحالف مع الشيطان خلاص، عشان يظهر محتاج المسيح يظهر له شخصيا ويمسكه من ايده. بس المسيح مش هيجيبه بالعافيه، ما هو مش من اولاد الله. طب اولاد الله ينفع يتعمل لهم اسحار اصلا؟ يتعمل لهم سحر؟ لا، اللي بيصلي لا بيصلي وبيتناول وحريص استحاله يحصل له حاجه زي احنا من رابع المستحيل. انا كاهن بقالي 35 سنه في كنيسه السيد العذراء الأسرية بمسترد اللي فيها البير والمغاره، تيجي عشرات الناس كل سنه مسلمين ومسيحيين، وطلباتهم بتستجاب ببركه شفاعة العذراء وكميه كبيره من المسيحيين، وبتحصل حاجات انا ما اقدرش احكيها في كل يعني احكيها كلها، وما في مش مجال ان انا احكي ذكي يعني اذكر بعض النماذج منها، لكن في كل الاحوال لا، محدش المؤمن ما يتنسش. شكرا محبتك قوي يا بونا. ربنا يبارك. الملحدين يا بونا بيقولوا ان في تناقض في الكتاب المقدس او تناقض في المسيحيين اصلا. مش في المسيحيين، في المسيحيه تقصد؟ في المسيحيه ان الكتاب المقدس بيقول الله محبه، وازاي يبقى في العهد القديم في حروب؟ الله محبه وفي العهد القديم في حروب. انا سبق قلت اني في العهد القديم الناس كانوا عايشين في عصر، دي طبيعه العصر، ولو تعاملوا بالاسلوب المسيحي كانوا انتهوا تماما، وهم كان لازم يكونوا موجودين عشان يجوا منهم المسيح. فباختصار عشان قلت قبل كده في حلقه قبل كده قلت حاجتين: رقم واحد ان الله سمح لهم يتعاملوا مع الشعوب بنفس طريقه الشعوب، لكن في اغلب الاوقات هم اللي اتاذوا. يعني من يشوع لصمويل كان بيجي كل قاضي 12 قاضي ورا بعض، كل قاضي يجي ويموت، شعب اسرائيل ينهزم ويداس عليه ويبتدي جزء منه يعبد الاصنام، يجي قاضي تاني يحكم فتره. حتى شمشون احد القضاه احب واحده فلسطينيه وضحكت عليه، وفي النهايه هد المعبد بتاع الوثن، قال عليه على اعداء يا رب دمرهم. كويس. ففي الفترات دي كلها خدت فتره معينه، وزي قلنا بعد داود النبي اضطر يحارب عشان يأسس مملكته، لأنه لو ما عملش كده ما كانتش المملكة بتاعته اتأسست. بس ربنا هنا ما سمحلوش يبني الهيكل، قال عشان ايديك اتخضبت بالدماء. سمح لسليمان يبني الهيكل لأنه لم يحدث حرب في عصره على مدى 40 سنة. فهنا شوف الله، طب ما ليه ما سمحش لداود يعمل الهيكل؟ قال لا، انت ايديك اتخضبت بالدماء ما تنفعش. لكن سمح لسليمان، او بعلمه السابق قرر انه سليمان يبنيه لانه عارف ان فتره سليمان هتبقى سلام 40 سنه. بعد كده بني اسرائيل انقسموا ورجعوا يعبدوا الاصنام تاني، فسلمهم للاعداء، فسبيوا اولا في اشور مملكه اسرائيل، مملكه يهوذا سبيت في بابل، وبعد كده في سنه 70 ميلاديه الرومان دمروا الهيكل وتشتتوا في كل العالم. ومات يعني في كتاب حروب اليهود اللي كاتبه يوسيفوس احد الكهنه اللي كانوا معاصرين حصار اورشليم، حرب اليهود ده كتاب ضخم موجود في المكتبه هناك هنا. الناس لما اتحبست في حصار المدينه 3 سنين عطشوا، بيشربوا البول بتاعهم هيفضل لامتى يعني؟ ما هيحصل، هيعمل تسمم من الجوع، اضطروا ياكلوا الكلاب والحمير، اضطروا ياكلوا اولادهم.
كانت الجثث ملقاة في الشوارع، فانتشر مرض الطاعون، قضى على مئات الالوف منهم. طب ما هو دول من بني اسرائيل، بس هنا الفعل ربنا هو اللي عمل ده؟ لا، الرومان حصروهم وما سلموش 3 سنين، فهم اذوا نفسهم بنفسهم، والحرب الرومان دي كانت طبيعه العصر. محتاجين من قدسك أدلة حسية على وجود الإله. الأدلة الحسية على وجود الله، هقول لك حاجة. خلينا نيجي نمسك الكون، هنلاقي القمر بيلف حوالين نفسه ومرتبط بجاذبية بالأرض، الأرض بتلف حوالين نفسها مرتبطة بجاذبية بالشمس، الشمس بتلف حوالين نفسها، تاخد دورة تقريبا كل 120 سنة، مش فاكر الرقم بالظبط، بس على الأرجح 120 سنة، كويس؟ مرتبطة بالمجرة بتاعتها، المجرة بتاعتها مرتبطة بمجرات تانية، المجرات التانية مرتبطة بالعنقود، العنقود بقى حاجة منه، فتلاقي كل ده ماشي بسرعات معينة. معايا؟ لو زادت السرعة هينفصلوا على بعض ويتدمروا، لو قلت السرعة هيضربوا في بعض وهيتدمروا. والله موجود ولا مش موجود؟ مين يحط قوانين زي كده؟ زي ما بقولوا الصدفة أو الطبيعة؟ طب ازاي اقنع الملحدين ان الله موجود؟ شوفي، لو هو عنده استعداد يقتنع هقنعه بالعلم مش بالكتاب المقدس وبس. طب ينفع حاجة بسيطة تقولها لنا؟ ما انا قلت اهو، وفي ابسط من كده. تعال نخش الارض نفسها، في الارض نسبة اكسجين معينة، لو زادت هتضر، لو قلت هتضر. في حرارة معينة بتخش الارض، لو زادت هتحرق الارض، لو قلت هتسيح المية، الارض هتتجمد. طب ما دي قوانين الطبيعة مش قوانين. ايوه دي ممثلين حطاها، هتعمل نفسها. انا زي ما قلت قبل كده، انا دلوقتي ماشي في صحراء، لقيت حجاره، طبيعي انها هتكون مرميه من الجبال، من الجبل لنفسها، لكن لقيت ساعه، بتدل على ايه حضرتك؟ ان حد مر من هنا وقعت منه الساعه، وان الساعه دي مش ممكن تكون وجدت بالمصادفه. زي احد العلماء المؤمنين قال لواحد ملحد، قال له انت عملت له الصدفه، يعني ممكن دلوقتي لو انا سبت مخزن حديد خرده في المنطقه الفلانيه، بعد مليار سنه جاي استناها هتعمل لي طياره بوينج 707 مثلا. دلوقتي في طياره بتقوم بتشتغل من غير طيار، هتعمل طياره؟ لا طبعا. اقعد بقى مليار سنه وانتظر. شكرا لمحبتك يا ابونا، قدسك نورتنا وباركتنا، وشكرا على الاستفاده من اجابات قدسك. تنورتوني. ربنا يخليك. وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا، نلتقي حلقه جديده بنعمه المسيح. مجدا للرب. قد ايه القعده قدام الرب بتدي سلام، وقد ايه القعده قدام الرب بتدي طمأنينة، وقد ايه القعده قدام الرب بتغير، مش كده؟ امين. خلينا كده نرنم الكلمات اللي جايه، نقول له القعده معاك بتغير فيا كل اتجاهات وميول ارضيه، شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني في شخصك وانت اظهر فيا. القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات وميول أرضية، شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني في شخصك وانت اظهر فيا. القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات
وميول أرضية شكل في حياتي نور في صلاتي خبيني في شخصك وانت ظهر فيا القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات وميول أرضية شكل في حياتي نور في صلاتي خبيني في شخصك وانت ظهر فيا طلبي الوحيد انك تزيد واكون في حضورك كل الحياة برتاح معاك شوقي في لقاك مشتاق قلبي وفيك الغنى طلبي الوحيد انك تزيد واكون في حضورك كل الحياة برتاح معاك شوقي في لقاك مشتاق قلبي وفيك الغنى القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات وميول أرضية شكل في حياتي نور في صلاتي خبيني في شخصك وانت ظهر فيا كل القشور تتبدل نور في رضاك سرور وانا طلبي رضاك متعلق بيك والغالي بيك عندي رجليك تتبدل نور في رضاك سرور وانا طلبي رضاك متعلق بيك والغالي ليك عندي رجليك مغمور هناك القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات شكل في حياتي نور في صلاتي خبيني في شخصك وانت ظهر فيا القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات وميول أرضية شكل في حياتي نور في صلاتي خبيني في شخصك وانت ظهر فيا